اجي انا كنغرك نابنت كنغرك ኤርትራዊ ኤርትራ አቤ ተወሊደ አገልግለ ወርቀን ካፕሳደና እንሰቁተን ከይ ነገራን ወርቀን ካፕሳደን አውጤን ነቃስ ህዝብ ኤርትራ ዘወፈያ ጫመን ዘወፈያ እድሜን ዘወፈያ ከይ ወለዳ ዝነበራ እጅግን እንታይ ኮይን እንጂ ወላድ መካን አነሲ ከነገረካት ለሪሕነትሲ ካብ አፍሪካ ገምጉመቴን ካኑ ካብቻ ዝደክም መራሒ እቲ ስሱ ቀላም ነዳይ ድብሎ ልክ ንነፍሲ ነዳይ ስለዝኾነ ሪሃዮ ቀዳድ ጫማ ገይሩ ይኸይድ ንባዕሉሲ ንባዕሉ ጥሪፍዎ እንታይ ትብል ኣለኻ መስለካ እንታይ ኢልካ ስኒ ኣብ ኢትዮጵያ ነረ ኢልካ ጽቡቕ እንደገና ጽናሕ ኤርትራዊ ዓዲ ኣገልግለ ከምዚ ጽናሕ ኣወዳእና ካጥራይ ንሰምዕና ጽናሕ ንሕና ክንዛረብ ኢና ከምቲ ንሰምዓካ እስኻ ኤርትራዊ ጽሩ ኤርትራ ኣገልግለ ኢልካ ትዛረብ ጸኒሕካ ሰሚዕናካ ኤርትራዊ እንትኾንካ ስኒ ዓድኻ ሕሊፍካ ትሂባ ኣለኻ ሓደ ተረዲእካ ኣሎ እንደገና ካን ነቲ ክቡር ፕሬዝደንትና ካኒ ሸበት ገይሩ ኸይድ ከምዚ ገይሩ እንታይ ዘይገበረ ከም በዓል ኣብይ ሱፍ ጨና ተለኻኺ ሜክኣፕ ተለኺ ስለዘይ ከደዲኻ ትፀርፎ ዘለኻ ስማ ጽናሕ ከምዚኦም ንሪኦም ዘለና መራሕቲ ንሱ እዛ ዓዲ እዚኣ ኣጥቢቑ ስለዝሓዛ ዓድና እንታይ ኮይና ኣላ ኣይጠመናን እስኻ ኣብ ወፃኢ ኾንካ ኣብ ጥዑም ዓራት ትድቅስ ኣለኻ ኣፍልብኻ ክንዲገለ ኸውን ጅም ትሰርሕ ኣለኻ እቶም ኣቦታትና ደኺምና ዘይበሉ እተን ኣዴታትና ደኺምና ዘይበላሲ ንስኻስ መን ኮንካ ብዛዕባ ኤርትራ ትፃረፍ ዘለኻ መን ኢኻ ንስኻ እንደገና ናካ ግበር ሓደ ነው እቲ ክቡር ፕሬዝደንትና ኣይተልዕሎ ሸበጥ ይግበር ቀዳድ ይግበር እንታይ ዘይገበረ ዘለኻ ከምዞም ካልኦት ንሕና ሕጂ ብዛዕባ ፕሬዝደንት ይዛረብ ዘለና ብዛዕባ ሃገር ኢና ንዛረብ ዘለና ኣይኖ ክዛረብ ሰምዐሎ ብዛዕባ ፕሬዝደንት ንሕና ኣይምልከተና ብዛዕባ እንደገና ከዓኒ እንታይ ኻይልካ ኣብ ኢትዮጵያ ነረ እንደገና ከዓኒ እታ ዓዲ ስኒ ብኣብለጭልጭዋ ኣሎ ስማዕ ኣነ ክነግረካ እየ ተረዲእካ ኖ ስለ ዘብለጭለጫ ስለ እንታይ ዓዲ ስለ ዝገበራ እስኻ እንታይ ትብል ኣለኻ በቃ ናይ ኢትዮጵያ ትርኢ ኣለኻ ኤርትራ ኣይጠመየትን ንስኻ ኣይምልከተካን ብዛዕባ ኤርትራ ናትካ ግበር ናባይ ግደፍዮ ናባይ ግደፍዮ ላ ብራዘር ኦኬ دعان أنا أب حسب كنكيد أب حسب يكون نزي سودان بتعمي هنسا زنبرة دحريخ بك هالتدا أنا إنسان غير ده سالله هنسا سودان بتعمي هنسا زنبرة أبغني أب على أبتقى إيرترا تركب مالتي بتعمي هنسا زنبرة مالتي بقول أنت نكرا هجرا أتي هزباون سلام زنبوري دحريوجين كابت حزادي كاب جلدي تهزبنا نحديون تاخون مسلكا أبدم تفاصيل مالتي أب كوت زيك هنسا مو قالوا لك خبت زرب حمد كوين مالتي قول عسبيتي دما ابزخونه خمس زرع خيو ابي ماس ميدان ريد لنا يحردون يقتلون له زي سيم دما نبي ايثيوبيا مسا هنص اللوا سقاب حجي بفاني تبل نوتهم سوس عمد 30 عمد يوم 4 عمد مسوم نورن تግራይ اصنيتو مانيرو مالتي ني فانون سقاب حجي بلا كالو قول عسبيتي نقتله سقاب حجي سبنا رشنه نزي كغالاغل زي كاله نحنا ني ارترا تاغير كيا مسلكا هنصا اي هنصتنا لا اوكي دليتا بزحات يوم صنع بعزا نبغينا شعوب كاي دليتا بزحات يوم تازبل كاي عندها مجمع مس يمين مس جيبوتي مس قلمله كوينات تقبر قليلكا هاجرنا اب هاجرنا زمصنا بلكالنا سغا موداتاينا نخدو لك كم زناي فلسطين دري خايو سغا ني موداتات صنتات وانا خنفصم خلينا اب هاجرنا زمصنا اب بحرنا زمصنا اب حزبنا زمصنا اب دقنا زمصنا اب سدرانا زمصنا سغا موداتاينا نخدو ኤርትራ ግን ብለካሎ እዚያ ትግል ልግልጽ ትኮነልካ ሰብ ይስደድ አቦ ኻና ዲኻን ብለካሎ ከይ ነገር ካይ መኸን ስደት ወጪኻ ኩላሃና ዘሰይም እንታይ ስለ ዝኾንና ተልካ እቲ ሱስ 35 ዓመት ገይሩ አቦይ 3 ዓመት ገይሩ ኣብገድሊ አቦይ ይሪዮ ለኾና ይጎድለይ ናይ አቦይ ጽቡቕ ነገር አይኮነን ኦኬ አቦይ ከዕርፍ ደልያነ ግን እታ ሃገር ዘለዋ ከባቢኣ ዘለዋ ዕረፍቲ ስለ ዝኾነ ወድለው ጽቡቕታ ሃገር ጽቡቕታ ሰበይትን ኩሉ ይዝጥምታ ولا أب حدار كلا تبغى تسوي تخرج كل سبي تدري إثيوبيا بهنسا تراي كونتن سب كنبر الله زيكن رجيو كنبر الله زيكن أبي إندهر نفع خوين سبعة كيلو قدامنا نتي أب إثيوبيا تفوت يرزلو كوينات ناي فانو
كدقس نيرو كعرق نيزرو نزك عرق جين نعنا ليتي معلتي أكندي هنسان هنس أكندي بحرنا نسرحلو كم زين نسرح جيرنا نحنا وحداتنا أب هنسان دحت خافينا نو listen me اوكي أب هنسان دحت مقاقلنا دوب كتحلو يدخلنا إيرترا وحداتنا وحدات حزبنا كم زي حزبي زقامة مع حزبي كونن زلنا ني بحرتا زحلو ندوبات زحلو ناب هنسا زخدو هذا مليون دما نحنا هذا بوتا كنحز قباناي هذا مليون من إساي وطيوا حجي حتى نجر إيرترا زحقوسا نجر له مهنياتو إسرات وطخو لها حجي إيرترا 10 جيزة كور حمام كتار مالوا مهنياتو أبي إيرترا نيركا تتهون زسيم سودان مقبر كانا نيركا إسراتكم زنبرجين نحمود تبهالو أبي إيرترا نيركم تتهونو زسيم كم زانا ناي سودان زاسواي إيرترا بأنا يتحرق باهم جين بلكالو إنك عوضها مهنياتو قول عم قتلكا سمارمكا زياد بلكالو اوكي اجي زاربني تزرب اوكي ثانك يو حسبك يخبرنك ناتك حسب ناتي حسب جن كنغريكا حدا مرحي ويكا حدا حنت هاجر كاب تزنبرا داتا محيشت يعني 30 عمت ويانا خمس جيرنا عاتيومنا اجيخا قمتن إنك أبي كم تجرنا عاتنا لا تعتقد خدي خدي الصغا تتفطرون لك علىها نخيت عطو انتي تفطر الصغا هتفطر الصغا بوتا تفطر مع تعطي كاسي قدنت بيناي توصل تمزلك الصغا تحاسب زلك كتمازازن زلك كل شيء ويانا عطيومنا ملس عطينا اندادلك 30 عام تعالتي زهزتي مسكا حجي أبي عطينا نخين معدل نخت معدل تموت خان غيرنا وخلها ملايا لا تموتي كوخ نغركادو موت خان نغركادو اتي مراحي حج كم عينها نغركا ايرترا كتنقدر قدام يصلها اسياسي ايرترا كتنقدر ايدل يعني اسياس أبتحتي بارنت كتنبر أبتحتي بارنت سياس كتنبر الدليل. تموت زبالك يا با ملسا نبيدا تموت. أوكي موت هذي إرترا موتيون تمشيلك كابدي جزائي سرعات شوكين ولا سرعات بحارنت وتصل الله. هجوم كده جملك أخنا جريتا. تمام. نيرترا نهزي إرترا سلاي ما نم يقول لي. إثيوبيا يكونن تزي إثيوبيا يكونن سلا سياسي سلاي. ميك عوي. أتا ساعات أنت أمداجم كلها تنتين كأولا تقول مقال دي أبيا. كنا كرا أزير يا حسب يقول لهم حسب يقول لسه. حسب يكون سكبرك أبي كان أخاسي إذا حسبه دل خاص أنت مسلك جيت أجو ده حسبه ساعات كان ده حسبه أتيم مرحتنا إثيوبيا ده حسبه كوبي أو آخر خاص كوب مخين كاوتيكا. رأي ودي جواني حسب ما نصحي بالكان خنا زاربك حسب سلطة هون كبرية سلاسة تفتير كامبر استبلا دل خاصي ودي سلسة حمد كل عب يرتاح حسبه. أوكي. نعي حسب ما أخنا قرك لا يتعرفني ده صالح أنت جينا نعي حبني ده صالح عند حرك ساخنك. ده نك زاربه إثيوبيا سي كنت إذا قفالوا ويني إرتراس من عقفة أنا جانا قرك بعد حتى أبا حمش قروي حنصب إمتى حوي أبا حمش قروي إخا وين ذا جزخ حو خند ده واحد قول عهبن أنت تايلك قول عادي خاتبن جزخ خند ده ولا مساحة باس اسكاس كمان لسه اسكازي أتي إرتراس مفتوح فترة لوال كان مفتوح ده فترة قا بحر مريت هذا زلك خلا هذا هجر حذاء الكلا نعم هذا ولا هذا تاريخ يتسرح حزبا قنبارجن هذا تاريخ تا يكون سريع هاجر امتيم حساب زاكي زاكي عقيبه مالو كتقبلهم زقباك حدر تقبل تقباك كان صحاخه هديم كاوتيكا كساب يجي 6 عمت 5 عمت كلامك انا هديم زوطاهو نعاي زيت بك ايرترا ابوتاتي دتسولا انا كنبرلا انا بناتنا كنبرلا احواتين ابوتاتين تسوي من ناتنا تخليكا كما أنا ندريها. نات السخان كتسديد كاب كلا حجر. أوكي نعي هبني. أوكي السخات تدري هذا لها ده سلام. السخات تدري هذا لها إيرترا حنت نجار هجين خي تزارب كان هان تويس إلى ريكات هنا. هذا ود جوانو. أوكي ود عري. نات السخاء
تسديدك تنبر الله أبكال عدي كردي خاني أبتاس تسديدك تنبر الله عدي بنات نتنبر الله صراحة لك سرقات أتو معاش دكيسكا تفسير خازب لك يلن بقديت أزوفرك يلن سلزي أنا كاب إيرترا جوتاهو تجديده تنبر أيدلمين تجديده نقدلك خيد أيدلمين إثيوبيا أنت كنت تصدق ما تنادي إلا إثيوبيا أبي تملي شم كاي نبرنا أبي بدران كاتب دبلو بدران كاتب دبلو قد فوق نقرأ إثيوبياوي أبسدت دبلو إثيوبياوي تملي شو عبد أسي جنزب بس يعني متين أنا ساعتك هاي من دخل كيلني صحابي خاطر كاتبهم من إليك أدا عادي أمر باير فورت ده محبة علي باير فورتني أدا أتندوتني ويكا نتسرعت تبقى الله هاي الكات تتعاطفوا طبقني ده لما هاجر لا لا ونتحلل طبقني ده هي ساعد هذا طبق ده أميدا ديوت لا حتى بعد الهابون أبتي حسابات كنكي كنقرأ ودي جان بابا زي فرسي ترى سكاب الناس فرسي لا قداف هاي تتصرف personal هاي تتصرف أنا نسخن ودي جان كيدنا بنات كيدنا نملاش ده أنا ملاش مين 4 عامات استجادله و5 عامات استجادله ده كبرس السخات تدبر ده مجمرة شيء تغدر بحرية خاص سخات تدبر كل شيء زي كبر الحجر أنا خبر الله يسلمه لتم جوجان نجي هذا تم تقعدلت دي هذه كوبرين كيندلا هو يكبرون إتي ناتنا تايساني أبي إرترا نعنا زمت ناتنا تلو كابشاف نابشاف إسرع 4 ساعات كتزاور تخل دوتيلكا هلو سي كل سبسلة فوتو كابشاف نابشاف إسرع 4 ساعات كتزاور رايت خرجنا ألو قدلتات معت ألو نيرترا أي وداني أنا قدلو ألو تاسير حتى وتص ترى شو ما تسبات حشكا حتى وتص يجي أويتات قدلتات إزي جن نهاجر زعنو يكونن صنع ناتنت جن أنا ودي جبانو تفكر لك أنا فوق قول لك كم قبل مالتي كود يقول لهم أنا ولا حنتي بقولكم هاجرت ويلاي أنا دحر ولا تملس لي نعي تايجا أنا سو إلى سمعك تاني آيات أخوان أوكي هجي ناتنت جن إزيهم ناتنت زوا صدو إيرتراين أبزي أزلو أبدا قدلو نريا من هذا لنا أنت عانت إيرتراوي زلو أنت عانت تفتير له أبوه أيتدلني هذا قد دايزيا إلهم زو أبوتاتنا زقدوا فوا كابتحت مريت أوتيوم بأورا جاز بأسو نتانا تنت بهال دلا أب أوروبا متيوم جزا أوروبا حوزن ددو عبيت السبات زدوفرو عبيت السبات تنح بإمن جيرم زتحنو سب أما أخل ناتنت دلو هاجر زقتلو إزيهم دي خاحجي أبي إرترا ناتنت تسعينو تبل دلا إزي عينت إزي ناتنت إزي دايتا تقومكم لسي أبي إرترا ناتنت يلن تبلا لها السقم حج انتاهم تريقوا دلوهم ناتنت أبزي مسي خاصة بكتقتل أبي إرترا خا ناتسا من قد خوها بكا سب كتقتل سب كتعمس بأمن جيركا تقتل نو مهنياتو أكندي تمهارو كند من تاي زخون سلا رافي يدحر دقين إذا تحقون دي لبو خلو دخون تاي تازي نجي انتاي مسي لكا أتخل دي انتاي تازي بعراي كرمتي زيدا كابيو نتخون زعج أو يدبع أخيخو أو دا أخو خميس زيدا ود سراي دخون دا ود عد خلا دخون ود سراي أتخل دي كجفي أتخل بني نقص كتمت أتخل دي كجفي تاي تازي تروف دحر دقين زيدا انتاي بزعبا هاجر كزارب كندي كجفي تروف جي أبوي من كيتي وصنيو وزيدا حاسين كسبريو أواي إذا طلع السب أي سب زعبا هاجر كزارب وعل أواي السر خايد الحجز أواي حجز كاسل استخوي لي زي العلقين نفس فتواي أتا تقبل حقوقها أتا تقبل نتا كابزم حماسين دا دخون تايد أما حماسين دا اللي بدي باللودي كابزم حماسين دا دخون تايد حقوق دا أتا تقبل أو متي هيجي تسمعنا لهذا تسمعنا وكاسينا سوري اوكي يسمعك له هيجي كم حدش يجمر جمر كاتل دو فون بايت هيجي تطاويت اللي بقى كل سمعك تاقم بلوني
ጸገም ይብሉን ወርጀጓና ሐወይ ጸገም ይብሉን ወላ ጽረፈኒ ወላ ካል እሱ ጸገም ይብሉን ላ ጆኪ ሾኪ ኣብቲ ሓሳብ ግን እንታይ ለመስልካ ናጽነሲ ጽቡቕ እንዲ ግን ኣብዚ ተዛረብ ሽግር ይሰማዓከ ኦኬ በቃ ስራሕ ሰምዓኒ ስለ ዘለኻ ድሓን ሽግር የብለን ተጻዊትለይ ፎን ገይሩ ሞባይል ገዲፍ ዋይለስ ፎን ገይሩ ተጻዊትለይ كلها سمعوا عيلو بايزوي انتي مسيركا تي ناصنت زبلو دلو حجي قرب غودلاتات አለው ابزي بعد ناصنت تبهايلنا بزح غودلاتات እናራአና باوراጃ بገለመለ ተخافافيلوسي انني ኤርትራ ከምዛ አይነት አይትምና የላኒ ፍጹም ከምዛ አይነት ነገራት አይትምና የላኒ እዚ ህብረተሰብ አብደገደሎ ብራዘር መጀመርታ عد ناصنتنا ማሃር አለዶ ነቂሑ ደሎ باوراጃ بገለመለ زحلف ግዜ خمان ብዙሕ ሰባት ከሲርና ኢና ኣብ እስራኤል ማለት እዩ ካብ ተቋማ ይምጻ ገለ ይምጻ ይሕዋት ክንስና ኣብዶም ተፋሲስና ማለት እዩ ሰባት መይቶምና ማለት እዩ من ዘምጾ ይንድሕሪልካ እዚ ዘረባ ይብሉ እዚ በርኬት መሐመድ ዝበሃል ኣብ ዝኾነ ዓበይቲ ኣብቲ ዳሳት ክኸዱ ከለው ንሪኦም ስለ ዝነበርና ተመለስ እናበልካ እናፀፍዓኻ ንዓበይቲ እናሃረምካ ሕጂ ኣብ ኤርትራ ድማ ዘሰይም ሕጊ ነይሩ ዘይነበረ ደድኸውን ካብ ሱዳን ዝኸፍአ ማለት እዩ ካብ ሩዋንዳ ዝኸፍአ حاوم مستخعون يب اجي ازيتاتي حق سلترريو نحنا جين اب دغ مصيخاسي بزعبه ايرترا حنت نغير بركت كلان اوكي حجي سحاكو انا طبق الي فلتكان ني ايرترا زي بركت كلا تكون تخلع وي كابركيت كلا زبز حسابك كبا جميركا جين اي بركتنالان ترامب كدغ ثاني اسياس كل ادو سمع خادو لا كدغرقا لا حدي عمل لسه طرا حجي هذا حدا لبامكو بالبوليتيكا سي قداماي كم زنا ادو فليت كان ترامب ني اسياس افرقي كنغركا ود جغانو حدا لبامكو عشا تكون قالو امسيلو ينقدكاي ترامب كنغركا دو لا كنغركا بعد ترامب حماق كبلو دحر زي بلو سبات يبقى ايوه ترامب نو ني ايرتراجين كمل لسلكا هذا موت نحب ود جغانو 4 دقيقات راي سوريحو قال اسي ابداش واركا هكتار حارش كازي قال زي زي ترى دقيق مسكل تحسر مقبد بالعزي انا حجيب حساب سلسله ود جغانو لا حساب ندي زارب دل حساب صقم يبلو انا حساب انا ولا حد قصو خفيتو تزارب منو مثل على وزي بس اسينا نبدلنا مثل يا حجر كندي تصلو خمد الله ابل علي سياس تصلو خمد الله ينغرك هذا لمبر تزارب ما ملس انا نغرك قبل اللي حزبي ارفع صليه بالليل قبل السياسه دين نغرك قبل السياسه دين صلاي ارتراوي كان صاحب لك الله بفصم ارتراوي كان ودر بعها دلاي سلام مجمرتا دلاي سلام فيديو خفيت كان لها تزارب فيديو خفيت كان تزاربو تزارب اذا ارتراوي بحسب موجودون ده نورمال السوكو يزارب على بحسب نغرك خميك غير كان وصدو انا بلا ايثيوبيا نير انا بلا تزارب دلو ازي انت فكرين انت سببو نا ايثيوبيا ودجانو تطرفن لها ما تعرفنا اسي يصرفن له نعاي جن انا ايطرفكون لا نابز غص هيدتني اي تصرفنا نو متصرفنا نو نين اي تصرفوني سنا حسابني ارتراوي كان اب من انا ارتراوي تقريبا نعا نغرك تقادلت سي وعلته ما يتخفلون كم تتسووا يتخفلون يس يتخفلون انا نسخن دينا ودم انا نردي من دخبلي انا نسخن دينا حما ولا سمعرفتي حما كان انت حدي عرف هاي منك عرفه نبخا يتعبر كاين ابري هاي نبخا كنغرك انا كو كنغرك ابوي من انت يستسووا كو كنغرك انا بسلام كنبر انا كفريا انا تهاجر كفري اتهاجر كنجد اتهاجر بسلام كنبر بنصنت نخنبر امبر انا تكي انه بيك موتو كموت ايكون ابوي موي نرس بوخا خفرس دمت انت تغبرسك نرس لي بوخاسي خفرس امت يرس بوخا انت تغبر السخاخه لعليو حيل تسرح وما حيل انا تسرح انا تسوى الله حجرسي دخبا بالله اتابوها تسوى الله رس الله امو فلك انه السخاسي ابوها عنا قد في الكاسي بولاسون ناي عقلي السخاخه تعرف ده تهنصت ناتاي تهنصت نهنص امو كنغرك نخينا هنص بولاسو بزمريت زي اي سرحني بعوناي تنبر يلكو اسياس كليمو سلازي
إساس عنا إيرترامبر زتهانت إيرترا أيدلني 4 سنين أتانتي ودو برهان جلاني مروحات ناد نبرز مرحوة سرايت حشكا دو دك لا حتى كذا لبا ملسولو أبزي جيزي سي بلا كذا لسي هنصاي فكدني بلا كالو شدش عمت 10 عمت غيرو هنصاي فكدني بلا كالو مالش كايا قال احنا سو وحداتنا هاي 130 مليون تدا كدفعنا وحدات مليون ما بين حنقل 130 مليون سي 4 مليون عشنا مالنا فكرنا سلازي تنبركي كانبه تنبركي هيا منبر ابا يسقي يوم تطحوا بي قجف حري